وما القلب إلا للحبيب الأولي. حبي الأول والأخير والأبدي المسرح. شكراً المهرجان وشكراً إدارة المهرجان وشكراً لوجودي وتشريفي. قد إيه سعيدة وقد إيه فخورة بكل التكريمات اللي اتكرمتها في حياتي في كفة، وتكريمي النهاردة على خشبة المسرح، مسرح الشباب. أشكركم جداً وكل تمنياتي ودعواتي بدوام النجاح وألف مبروك. الفنان والمخرج